الربو أو الحساسية أو ما يطلق عليها بالعامية بالضيقة، شنو هي؟ شنو هما الأسباب ديالها؟ شنو هو العلاج ديالها؟ شنو هما أهم النصائح اللي خاص أي مريض بالحساسية ولا بالربو يعرفها؟ وأيضا كيف العادة وصفات طبيعية كتساعدكم باش تخلصوا من المرض أو الأزمات التنفسية اللي كيسببها هذا المرض. فبقاو معايا. السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اول حاجه قبل ما ندخل للموضوع، كنتمنى منكم انكم تساعدوني باش نختار الموضوع اللي ندير في الفيديو الجاي ان شاء الله. غادي نعطيكم 3 الاختيارات وكنتمنى انكم ما تبخلوش عليا وتخليوا لي في التعاليق شنو الموضوع اللي تبغيو نهضر لكم عليه. واش تبغيوني نهضر على هشاشه العظام اللي هي لوستيوبوروس، ولا القصور الكلوي اللي هو لانسوفيزونس غينال، ولا نهضر على الفتق ولا الفتاق وقيله باللغه العربيه اللي هو لي زيغني، يعني بصفه عامه لان ليغني كتكون في بزاف ديال الاماكن. وكنخص بالذكر انس، فانا ما نسيتكش منين قلتي لي ديري لنا موضوع على الفتق ديال الفقرات العنقيه، فقط بغى موضوع اللي يستفد منه الاغلبيه. فإلى كان الاختيار ديال الجميع غادي نديرو يعني بكل فرح. دونك كنتمنى انكم تخليوه ليا وما نطولش عليكم، ندوزو للموضوع ديالنا. اول حاجه، شنو هو الربو ولا الحساسيه كيف ما كيسميها البعض ولا الضيقه؟ هو عباره عن التهاب في القصبات الهوائيه. القصبات الهوائيه كيف ما الاسم ديالها، هي عباره عن قصبه، غنخلي لكم صوره باش تفهموني على ايش كنهضر، اللي هي كتكون محاطه بعضلات والداخل ديالها كيكون واحد الغشاء مخاطي. فشنو كيوقع ملي كيحدث التهاب هاد القصبات الهوائيه؟ هادوك العضلات اللي دايرين بالقصبه الهوائيه كيتشنجوا، والغشاء المخاطي كيبقى يفرز بزاف داك المخاط. فشنو كيوقع؟ هذاك يعني لو كاليبر ديال ديك القصبه الهوائيه كتضيق وكتحدث هنا عمليه صعوبه دخول الهواء، الشيء اللي كيؤدي لصعوبه التنفس. لكن المريض اللي عنده الربو ولا الحساسيه ما كتكونش هاد الحاله دائمه، فكدوز فترات ديال التنفس عاديه وكتكون اونتروكوبي بفترات، يعني كتكون مقطوعه بفترات اللي فيها هاد ضيق التنفس. وهذا المرض كيقدر يظهر عند جميع الناس في جميع الاعمار، سواء النساء او الرجال، ذكور او اناث، لكن كيكون كتير خاصه عند الاطفال وعند الناس في بدايه الاربعينات. شنو هما الاسباب اللي كتؤدي لنا لهذا المرض؟ الاسباب لحد الان فهي كتبقى مبهمه، يعني ما كاينش واحد السبب اللي هو مباشر كيكون السبب باش يعطينا الربو. لكن بزاف الدراسات بينات ان بزاف الاسباب عندها تدخل، وان بزاف د المرضى كيكون عندهم احد من هاد الاسباب اللي غنذكر لكم. اول سبب طبعا اللي هو كما جميع الامراض تيكون اسباب جينيه او وراثيه. ثانيا يقدر يكون اسباب هي حساسيه من بعض الادويه، خاصه الادويه اللي كيكون فيهم لاسبيرين، ولا الادويه اللي تيكونوا التصنيف ديالهم كيتسموا لي زونتي انفلاماتوار نون ستيرويديان، ولا لي بيتا بلوكون. فهادو هاد النوع معروف انه كيساعد يعطي للشخص الحساسيه او الربو. ايضا كنلقاو ظهور التهابات متكرره، خاصه لو غوم يعني الرواح، ولا لا سينيزيت اللي هو التهابات الجيوب، ولا لي برونشيت اللي هما التهابات ديال القصبات الهوائيه. فاذا كانت عند الشخص هاد المرض كيتكرر ويعاود من بعد يقدر يعطينا الحساسيه او لا الربو او الضيقه. ايضا كاين الناس اللي كيتحدث لهم هاد الحساسيه ملي كيديروا مجهود عضلي كبير، وخاصه تيتاكسونتويا في فصل الشتاء. ايضا كتقدر تظهر الحساسيه عند الناس اللي في الوقيته اللي كتكون عندهم مشاعر قويه، يعني خوف كبير ولا فرح كبير ولا حماس كبير، ولا يعني جميع الانواع ديال ولا اون تريستيس كبيره، مهم شي شعور.
وهذه القضيه كنلاحظوها خاصه عند الاطفال. يعني الطفل اللي كيكون عنده الخوف بزاف ولا الحماس بزاف فكيساعد انه الظهر عنده الحساسيه. ايضا دراسات بينات ان الارتجاع شنو تيسميوه غاسترو اوزوفاجيان، ولا يعني الارتجاع ديال داك الحمض اللي كيكون في المعده، حتى هو لقاوه كيساعد في ظهور الحساسيه او الربو. وايضا ضعف المناعه، فالناس اللي كتكون عندهم المناعه ضعيفه فسهل جدا انه يظهر عندهم هذا المرض. وكتبقى السبب الرئيسي او الكبير، ماشي الرئيسي ولكن الشائع عند الاغلبيه الناس، هي الحساسيه من بعض المكونات. بحالاش مثلا الحساسيه من منتوجات تنظيف، ولا الحساسيه من منتوجات تجميليه ديك الرائحه ديالهم، ولا الحساسيه من لي زاكاريان، ولا وقيله بالعربيه سميتهم القريضات اللي كيكون في الغبره. لذلك لقاو في المدن اللي هو فيها الرطوبه كيكون فيها بزاف الناس مرضين بالحساسيه، لانه وسط ملائم لنمو هاد القريضات، ولا المهم كنتمنى يكون الاسم بالعربيه صحيح، ولا هاد لي زاكاريان. ايضا كان اللي عنده حساسيه من التلوث، من دخان السيارات، يعني مع الوقت التعرض ديالو لهذا الدخان كتظهر عنده الحساسيه. كاين ناس اللي عندهم حساسيه ايضا من بعض المأكولات. يعني الحساسيه من المأكولات ما كتعطيناش فقط يعني واحد الاعراض اللي هي جلديه، فكتقدر تسبب لنا حساسيه ديال الصدر او الربو. وايضا كنلقاو بعض الناس اللي الحيوانات كتكون سبب في ظهور الربو او الحساسيه الصدر. وايضا الحساسيه المعروفه ديال البولين او حبوب اللقاح، الناس اللي كتنوض عليهم الحساسيه في فصل الربيع مثلا، فتهي حساسيه شائعه. هادشي علاش جا الاسم ديال الحساسيه. فملي كنقولوا الحساسيه ديال الصدر او الحساسيه فهي كتعني الضيقه وكتعني الربو، فهما نفس الحاجه، ماشي الربو حاجه والحساسيه ديال الصدر حاجه، فهما نفس الشيء. فقط الناس طلقوا عليه هذا الاسم ديال الحساسيه لان الاغلبيه كيجي من الحساسيه من شي حوايج بحال هذا الشيء اللي ذكرت. الان غنهضروا على شنو هما الاعراض ديال هذا المرض. الاعراض اللي كتواجد عند المريض اللي كيعاني من الربو ولا الضيقه، اول حاجه من طبيعه الحال هي صعوبه التنفس. كيف ما شرحت في الاول، فالقصبات الهوائيه كتضيق، ودونك الهواء ما كيدخلش بسهوله للرئتين، فكيعطينا صعوبه التنفس. ايضا كنلقاو لاطو سيش، يعني كيكون السعال جاف، يعني الكحبه كتكون صعيبه عند المريض بالحساسيه. كنلقاو ايضا الصفير اثناء التنفس، يعني داك الصفير كيكون مسموع بالاذن، ولا النهجه كتكون واحد كيف كنقولوا تخرخيره كتحس في التنفس. ايضا كنلقاو الم في الصدر، يعني المريض كيحس بواحد الالم في الصدر ديالو. وكنلقاو لي زيكسبيكتوراسيون دو ميكوس اللي هما داك المخاط. كيف قلت لكم قبيله كيتزداد النشاط ديال الغشاء المخاطي ديال القصبه، فكيخرج لنا بزاف ديال داك الماء لو ميكوس اللي هو البلغم. كيخرج لنا بزاف ديال البلغم، فكيكون المريض عنده بلغم في الصدر ديالو، يعني كيكون صدره عامر. وهاد الاعراض كتاكسونتويا ولا كيف كنقولوا كتجهاد في الليل، اثناء الليل وفي الصباح الباكر. وطبيعه الحال كاينين اعراض اخرى اللي هما اعراض كتميز لا كريز دازم ولا الازمه، ازمه الربو. شنو هما هاد الاعراض؟ كنلقاو تعرق، يعني هادو في الحاله ملي كتكون ازمه يعني خايبه، يعني اون بلان كريز، تيكون تعرق، تيزدادوا ضربات ديال القلب اون تاكيكاردي. ايضا كتكون صعوبه في السعال وصعوبه حتى في الكلام. كنلقاو ايضا المريض اجيتي، يعني الحركه ديالو كيف كنقولوا كبيره مفرطه. ايضا كنلقاو سيانوز، يعني الازريراق ديال الاصابع وديال الشفتين، فهذا دليل ان الهواء ما كيدخلش، الاكسجين ما كيسيركوليش في الدم. وكتقدر توصل حتى لدي تروبل دو كونسيونس، يعني يقدر يكون اغماء، فالمريض تيفقد الوعي ديالو في بعض الحالات.
الان كيفاش نشخصوا المرض، كيفاش يعرف المريض ان عنده الربو ولا الحساسيه ديال الصدر اولا الضيقه؟ اول حاجه هي ظهور هاد الاعراض اللي تكلمت عليها من قبل. ثاني حاجه ملي كيمشي عند الطبيب فهو كيتكلم معاه، فكيعطيه ليستوريك، كيسولو على كيفاش بدا المرض، الوسط فين كيعيش، باش يميز واش عنده بصح دي فاكتور بحال هذوك الاسباب اللي هضرت عليهم من قبل اللي كيساعدوا باش تكون حساسيه الصدر ولا الربو ولا الضيقه، باش يعرف فعلا واش كنهضروا على الربو. ايضا كيقدر يطلب راديو توغاسيك، يعني راديو ديال الصدر، فتا هو تيبين واش عنده حساسيه، او كيساعد من بين الحوايج اللي كيساعدوا باش نعرفوا واش المريض عنده حساسيه. ايضا كيدير لوسكولطاسيون، يعني داك الفحص بالسماعات، فالمريض اللي كيكون عنده حساسيه بالسماعات اثناء السماع كيسمعوا دي غال كريبيتون، كتسمع واحد الخرخره داخل الصدر. واهم طريقه للتشخيص اللي كتبقى فعاله هي ليكسبلوراسيون فونكسيونيل ريسبيراتوار، ولا اختبارات الوظيفه التنفسيه، اللي هي كتبقى اهم وسيله فعاله باش كنديتيكتيو واش المريض عنده حساسيه ولا عنده امراض اخرى. فكاين بزاف الامراض ديال الجهاز التنفسي كتشابه شي شويه في الاعراض مع الربو. فاهم تيست فهاد الوظيفه التنفسيه هي لا سبيرومتري. شنو هي لا سبيرومتري؟ هو واحد الاختبار كيحدد لنا الكميه ديال الهواء الموجوده في الرئتين، وايضا السرعه باش كيخرج الهواء، يعني اثناء الزفير في ليكسبولسيون دير كيحدد لنا السرعه ديالو. فهذه كتعطينا مؤشر واش الانسان عنده حساسيه او لا. ففي اثناء هاد لو تيست المريض كياخذ واحد النفس عميق، ومن بعد كينفخ في داك الجهاز يعني باقصى القوه ديالو، ومني كينفخ كيعطي واحد المعدل شحال د الهواء، وكيف قلت لكم الكميه ديالو والسرعه ديالو. والطبيب كيعطي المريض انه يعاود هذا الاختبار مرات متكرره باش يقيد احسن سكور وصلوا، يعني احسن رقم وصلوا. من بعد كيعطي المريض واحد البرونكو ديلاتاتور، يعني واحد الدواء اللي هو السالبوتامول، ماده السالبوتامول، وكيتسنى المريض 15 دقيقه تقريبا، وكيعاود يطلب من المريض انه ياخذ نفس عميق وينفخ في داك الجهاز باش يشوف واش الاداء ولا احسن. فلا لقى الاداء ولا احسن فمعنيتها ان المريض بصح تيعاني من حساسيه الصدر، لان منين عطاه داك الدواء اللي كيوسع القصبات فالاداء التنفسي ديالو ولا افضل. في الحاله ملي كيلقى تنفس نورمال، سواء في التيست المره الاولى ولا مور ما عطاه داك الدواء اللي كيوسع القصبات، كيدوز لواحد الاختبار ثاني اللي هو كيتسمى لو تيست دو بروفوكاسيون. هاد لو تيست كيعطي الطبيب المريض واحد الماده اللي هي لا ميتاكولين، يستنشقها بحال كيستنشق السالبوتامول في المره الاولى، وكيخليه واحد تقريبا 8 دقائق، وكيعطيه يعاود ينفخ في داك الجهاز. الا مشى لقى الوظيفه التنفسيه ديالو نقصات والمريض تزير في التنفس ديالو، فهذا كيعني انه عنده حساسيه. وإلا مشى لقى ان كلشي مزيان فهذا كيعني ان المريض ما كيعانيش من الربو. فهذه بخلاصه شرحت لكم شنو هي لا سبيرومتري، حيت غنهضر عليها من بعد لان المريض يقدر يديرها بوحديته، فغنرجع لهذه النقطه داكشي علاش طولت فيها. الان غنهضر لكم على بعض المؤشرات اللي تخليك تفهم الحده المرض عندك، يعني الحساسيه او الربو فين واصل عندك. غنقسموها لاربعه ديال الاجزاء: ستاد 1 2 3 و 4، باش تعرف راسك في اين ستاد. باش تكون انت في ستاد 1 اللي هي خفيفه، يعني حساسيه خفيفه، ولا كتسمى لازم انترميتون، يعني متقطعه، يعني الازمه كتجي متباعده. الا كنتي كتنتمي لهاد الفئه خاص الازمه ديال الربو تجيك اقل من مره واحده في الاسبوع، يعني يقدر تدوز اسبوع وما تجيكش كاع هاد الازمه، ولا مشات جاتك غادي تجيك غير مره واحده. وايضا تعاني من هاد الازمه ديال الربو
وتسبب لك اختناقات في الليلتين او مرتين فقط في الشهر. يعني واحد 2 ليلات في الشهر اللي تقدر تخنق فيهم، وربما غير ليله واحده وربما لا. ندوزو للسطاد الثاني اللي هو لازم ليجي، يعني الربو الخفيف. فإلا كنتي كتنتمي لهذه الفئه فالازمه كتظهر عندك اكثر من مره في الاسبوع، لكن ما كتعداش مره واحده في اليوم. يعني تقريبا الازمات يعني لا جاتك بزاف غتجيك مره في النهار، يعني ما غتفوتلكش 7 مرات في الاسبوع. والاختناقات اللي كتكون في الليل كتكون اكثر من مرتين في الشهر. اما ستاد 3 ولا الفئه الثالثه فهي الفئه ديال لازم موديري، يعني اش غادي نقولوا هو الربو المعتدل، نقدروا نسميوه هكا، ما عرفتش واش حرفيا هكا. فإلا كنتي كتنتمي لهذه الفئه فالاعراض كتكون عندك محسوسه يوميا وحاضره يوميا، والاختناقات الليليه كتكون اكثر من مرتين اسبوعيا. وغالبا الناس اللي كتكون عندهم هذه الحاله فالنوم ديالهم كيتاثر، وايضا النشاط اليومي ديالهم كيتاثر. وستاد 4 هو ملي كتكون الاعراض حاضره يوميا والازمات الليليه ايضا حاضره يوميا. لكن الحاجه اللي نقدر نقول لكم، تقدر تكون انت الان في ستاد 3 مثلا عندك لازم موديري، ولكن الا تبعتي الدواء ديالك مزيان ومشيتي بالنصائح اللي غنذكرها من بعد فتقدر ترجع للستاد الثاني ولا الاول. يعني ماشي بالضروري الا مشيتي من الاول للثاني ولا من الثاني للثالث راك خاصك تبقى ديما غادي هكا، ما يمكنلكش ترجع للور. فتقدر، لكن في حاله وحده الا وصلتي لي كومبليكاسيون هو اللي كيكون الرجوع صعب. وشنو هما هاد لي كومبليكاسيون ولا هما شنو هما العواقب؟ هو في الحاله اللي كتدهور لي فوا ريسبيراتوار ولا المجرى الهوائي بواحد الطريقه ايريفيرسيبل، يعني لا رجعه فيها، بحيث ان كتاكل ديك القصبات الهوائيه. ففي هذه الحاله ما يمكنلكش ترجع باللور، كيسبب الله يحفظ بعض الحالات الوفاه. باغ كونطخ الا كنتي يعني في بدايه المرض كتازم وكترخف فلا تبعتي الدواء ديالك كيف قلتو النصائح تقدر تكونترولي هذا المرض. ف لو ستاد 1 و لو ستاد 2 كيتسمى واحد لازم اللي هو كونترولي اللي هو خفيف ليجي، ولو ستاد 3 ولا 4 كيتسمى لا فورم غراف ولا مال كونترولي. الان ندوزو نهضروا على العلاج. العلاج اغلبيه الوقت كيكون عباره على دي زينالاتور ولا كيف كنقولوا ادويه اللي كيستنشقها المريض، اللي كتكون سو فورم دايغوسول مثلا، نخلي لكم الصوره ديالو هنا، ولا سو فورم مثلا دواء في المستشفيات كتستنشقوه بواحد الماسك مثلا. هاد الادويه ولا هاد لي زينالاتور كينقسموا لجوج: لو تريتمون يعني دو كونترول اي دو فون، وكاين لو تريتمون دو كريز اي دو سكور. شنو هو لو تريتمون دو كونترول دو فون؟ هو واحد الدواء اللي كيتعطى بصفه يوميه، يعني دوك لي زايغوسول خصهم يتخادوا بصفه يوميه. علاش؟ لانهم تينقصوا لنا التهابات القصبات الهوائيه وكينقصوا لنا من تردد الازمات، يعني باش ما تجيش الازمات بشكل كتير وتباعد ما بين ازمه وازمه، وايضا باش تنقص من الخطوره ديال الازمه منين تجي. اما لو تريتمون دو كريز ولا دو سكور هما واحد الادويه يعني عباره عن دي زايغوسول اللي كياخذوهم المريض فقط اثناء الازمه. يعني ملي كتجي ديك الازمه الربو ولا ديك الازمه التنفسيه صعوبه التنفس لا كريز تياخذوهم. علاش؟ لانها كيديروا لاكسيون غابيد، لان لاكسيون ديالهم سريعين المفعول، والمفعول ديالهم الرئيسي هو لا ديلاتاسيون ديال لي برونش، يعني كيوسع القصبات باش الهواء يدخل، يعني اكثر نسبه الهواء تدخل للرئتين. ففي هذه الحاله المريض كيحس بواحد لو سولاجمون، يعني كيرتاح. لكن فهاد الادويه ما كتعالج لناش الالتهابات، يعني ما عندهاش لاكسيون ديال انقاص الالتهابات بحال لو تريتمون الاخر. ايضا الى جانب هاد الادويه ولا هاد لي زينالاتور كيقدر يعطي الطبيب حبوب عباره عن دي كورتيكويد. ايضا هاد لي زينالاتور فيهم واحد النسبه قليله من لي كورتيكويد،
كيقدر يعطيها في الحالات الازمات، ولا ملي كيكون الانسان في الحاله ديال اون كريز لازم يعني غراف. اما في الحالات اللي كيكون لازم ليجي كيف قلنا قبل، ولا في الحالات ديال الربو الخفيف، فالطبيب كيعطي فقط الادويه ديال لو تريتمون دو كريز، يعني غير دوك لي زايغوسول اللي كيتخادو فقط منين تجيك الازمه، يعني ما كياخذش المريض الدواء بشكل يومي. الان شنو هما النصائح اللي نقدر ننصحكم بهم واللي مهمين، خاص ضروري اي مريض كيعاني من الربو انه يعرفهم او لا يديرهم. اول حاجه فلا قدر المريض يدير لو تيست كوتاني داليرجي ولا الاختبار ديال المسببات الحساسيه، فيديروا هو واحد الاختبار ديال مسببات الحساسيه اللي كيبين لك شنو هما لي زاليرجين ولا شنو هما الحوايج اللي كينوضوا عندك انت داك الحساسيه، كيهيجوا لك الرئتين باش كيوقع عندك ديك لا كريز. فمن باب اولى اي مريض خاصو يعرفهم باش يحاول يتفاداهم، لان العلاج الكبير والفعال هو التخلص من الاسباب اللي كتؤدي لنا الحساسيه. ثاني حاجه يجب على كل مريض انه يحافظ على اخذ الدواء ديالو بالجرعات الكافيه والمناسبه كيف ما وصفها له الطبيب ديالو، ويكون واحد تتبع مع الطبيب بشكل منتظم ودوري، لانه كيراقبوا كيشوفوا الحاله فين وصلت، تطور المرض فين وصلت، باش يعطي الدواء المناسب للحاله اللي انت فيها في ديك الاونه. ايضا واحد النصيحه مهمه اللي نقدر ننصحك بها كمريض بالربو، هي تاخذ واحد سبيرومتر دو بوش، يعني داك الجهاز اللي هضرت عليه قبيله اللي شرحت لكم مزيان، اللي كيراقب به الطبيب وكيعرف به واش عندك الربو ولا لا، كيتسمى سبيرومتر دو بوش، يعني كتهزو معاك بيك فلو. فهاد الجهاز كيمكنك انك انت تولي تقيس بنفسك شحال يعني الكميه ديال الهواء اللي كتكون عندك بشكل يومي، وفي وقت الازمه شحال عندك، يعني كيقدر ان يخليك تراقب الحاله ديالك بنفسك. وهذا الجهاز انا غنخلي لكم الصوره ديالو هنا، فهو متواجد يعني في لي فارماسي وباغا فارماسي، والثمن معقول، يعني تقريبا كيبدا من 200 درهم هكا، 200 درهم 250، كاين بيان سور اكثر. ف يعني كنشوف الثمن ديالو جد مناسب بالنسبه لواحد الجهاز غيبقى معك مده طويله. ولا شفتي هاد يعني الفوائد ديالو غتخليك تعرف راسك، تكونترولي راسك براسك، تعرف امتى جاياك الازمه وتحاول انك دير الوقايه منها. وايضا انك تقول للطبيب ديالك يعني فين واصله الحاله ديالك، يعني بشكل منتظم، خاصه فتره الليل كيف قلت وفي الصباح الباكر. ايضا من طبيعه الحال نصيحه اخرى ان المريض اللي كيدخن خاصو ضروري يوقف التدخين، فهذه لا نقاش فيها، او لا يوقي راسو من التدخين السلبي، ما يجلسش مع الناس اللي هي كتدخن. نصيحه اخرى هو اي مريض كيعاني من الحساسيه كيف قلنا تكون عنده واحد المفكره، واحد مذكره وستيلو، يبقى من بعد اي ازمه وقعت له يسجل الوقيته فوقاش حصلت له بليدات، باش يعرف يحدد الحاله ديالو كيف قلنا في الاول، شحال مره جاتو الازمه، واش في الليل شحال مره جاتو، في النهار شحال مره جاتو. وكيساعد حتى الطبيب باش انه يعطيك الدواء المناسب للحاله ديالك، يعني كتبسط على راسك وعلى الطبيب ديالك باش تاخذ الدواء الملائم، وباش تبقى دائما في سلام، وتحاول تمتنع على هاد الازمات باش ما توقعلكش. النصيحه الاخرى يجب على كل مريض ياخذ معاه هذاك لايغوسول اللي قلنا دو كريز، هذاك لينالاتور دو كريز ياخذوا معاه دائما فيما مشى، لان الازمه كتقدر توقع في اي مكان، يعني ماشي يكون خارج يقول غير غندور واحد الساعه ولا ساعتين ونرجع للدار، ما كتعرفش الازمه فوقاش تجيك، فمن باب اولى ديما يكون مزوز معك فيما مشيتي. نصيحه اخرى منين تحدث لك الازمه حاول تاخذ لا بوزيسيون دومي اسيز، يعني تكون نصف جالس، فهاد الوضعيه كتساعدك على ان التنفس يكون احسن.
والنصيحه الاخيره اللي نقدر نقول لكم هي نحاولوا نقويو المناعه ديالنا بالتغذيه سليمه. اخر حاجه غنشوفوا شنو هما الوصفات الطبيعيه اللي غيساعدونا باش نبعدوا هاد الازمات التنفسيه ولا ازمات الربو، وايضا يحافظونا على مناعه قويه ويساعدونا في التنفس. اول وصفه نقدروا ناخذوا زيت الزيتون اللي هي طبيعيه، ونوضعوا فيها واحد الفصوص ديال الثوم، نخليوهم يطلقوا لنا مزيان كل ما جلسوا كل ما مزيان، وبيان سور نغطيوهم باش ما يوصل لهمش الضوء. وكل صباح منين نفيقوا ناخذوا معلقه من ديك الزيت، فهي كتعاوننا بزاف. ايضا نقدروا ناخذوا واحد شويه من دوك الفصوص ديال الثوم ونديروهم في واحد الشريحه، ولا كيف كنقولوا باللغه العربيه التين المجفف، حنا كنقولوا الشريحه. نديروا داك الطريف ديال الثومه مع ديك الشريحه باش يدوز لينا، لان حتى التين المجفف كيساعد، وناكلوه في الليل. ايضا نقدروا ناخذوا نبته الشيح، ما عرفتش باللغه العربيه شنو سميتها، قلبت لقيت كاين اللي كيقول لها الشيحان يمكن باللغه العربيه، ما متاكداش. المهم غنخلي لكم الصوره ديالو هنا باش اللي ما عرفش الاسم يشوفوا. وبالفرنسيه جو كخوا سميتو لا غمواز. هاد النبته نغليوها مع الماء بحال الشكل كيف كنغليو الشاي ونشربوه كمشروب، فهو مزيان بزاف للحساسيه ديال الصدر. ايضا نقدروا ناخذوا الماء ديال البصل، نشدوا البصل ونعصروه يعني نحكوها ونخلصوا داك الماء ديالها، واللي ما كيقدرش يدوزو بوحدو يخلطوا مع العسل. تقدر تاخذوا يا اما في الصباح الباكر يعني مور ما كتفيق، ويا اما في الليل. وطبيعه الحال هاد الوصفات كامله تحاولوا تاخذوها بشكل منتظم، لان البصل فهو كيقوي المناعه بواحد الشكل رهيب، وكيساعد على انه يفتح يعني القصبات الهوائيه. ايضا نقدروا ناخذوا داك البصل الاخضر، ناخذوا دوك الاوراق ديالو نستعملوهم في لي صالاد، يعني المريض اللي عنده الحساسيه ولا الربو كل ما استهلك البصل فهو جيد. نقطعوا دوك الاوراق مثلا نستعملوهم في النصيب ديال الاكل، ولا ناخذوهم في صالاد حتى هو كينفع. ايضا نقدروا ناخذوا الزنجبيل سواء طري ولا بودغ، وكان كان يعني بودره كونوا متاكدين ان المصدر ديالو يعني موثوق، ولا نطحنوه على يدينا باش نستعملوه ونخلطوه. مثلا نديروا شي معلقه من البودره مع الماء ونشربوه، ويا اما ناخذوا داك العصير ديالو ونخلطوه مع العسل ونشربوه. فباي طريقه هكا فهو مفيد. ايضا كنقدروا نستعملوا يعني المغلى من بعض الحبات ديال القرنفل حتى هو كيساعد، ونديروا معاه شي معلقه ديال العسل وحتى هو نقدروا نشربوه يا اما في الصباح الباكر يا اما في الليل. مشروبات اخرى كنستهلكوها وهي مفيده جدا للحساسيه اللي هي القهوه فهي فيها الكافيين، والكافيين فهي سيميلير لا تيوفيلين اللي هي واحد الماده كتلعب دور برونكو ديلاتاتور، فهي كتوسع القصبات الهوائيه، فتا هي جيده. ولكن ما نسهلكوهاش بصفه كبيره، راكم عارفين القهوه كوب واحد في النهار فهو مفيد، ما كيفيدش فقط غير مرضى الحساسيه، عنده بزاف ديال الفوائد، لكن ما نفوتوش القياس يعني ما نشربوهاش يعني النهار كامل. ايضا الشاي الاسود حتى هو مزيان نشربوه كالشاي اللي كنستهلكوه. وصفه اخرى زوينه بزاف هي استعمال زيت الخردل، يعني ويل دو موتارد. هاد زيت الخردل مثلا سورتو الاطفال ديالكم قبل ما ينعسوا، ولا حتى لي زادولت يعني الكبار، اي واحد مهم مريض بهذا المرض يسخن شويه، يدهن شويه يديه بالزيت بحال هكا ويسخنها فوق النار ويدهن بها الصدر مزيان، فهي كتساعد انها كتخفف داك الالم الصدر، وايضا كتفتح دوك القصبات الهوائيه. وصافي كنتمنى ان هاد النصائح وهاد الشيء كامل اللي شفتو تكونوا استفدتوا منه، ونكون خفيفه على قلبكم، وكنتمنى الشفاء لاي مريض كيف ما بغى يكون. وطبيعه الحال ما تنساوش وما تبخلوش عليا باشتراك الا كنتوا اول مره غتشوفوا لا فيديو، غتشوفوا هاد القناه. مرحبا بكم، وما تنساوش لي جيم، ديروا لي جيم باش نعرف ان لا فيديو عجبتكم واستفدتوا منها. وتهلاو في راسكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله.